عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي متابعين القناة، احنا النهارده في المحلة الكبرى سوق الجمعة، سوق الحمام. هنتفرج دلوقتي على الحمام. السلام عليكم. نصور؟ ده حمام فرنساوي ولا كنج؟ عامل كام الجوز؟ عامل 500 جنيه. واللي تحت ده مش كنج؟ كنج عامل كام؟ ايه؟ واحدة بس هنا اللي كنج عاملة كام؟ الواحدة ب 500؟ هنا يوسع عليك. واللي تحت ده بلدي ولا ايه؟ هو عامل كام؟ الجوز ب 100 ولا الفرد؟ امال ده كلب اسمه ايه ده؟ لولو؟ ممكن تجيب لي وشه كده شوية؟ كلم يا هلا. عامل كام ده يا ابني؟ عامل 1000. كام؟ 1000. ماشي يا حبيبي، ربنا يوسع عليك. حبايبي احنا لسه في سوق الحمام، هنتفرج على الحمام. بقى غواك. والمصحف احطها من معايا وربنا شاهد ووكيل اني احطها من معايا. حلفت بالله اني احط ال 20 جنيه من معايا الحاجه. نصور؟ ده جمعيات؟ الجوز عامل كام؟ جيب 250 وفي 300. امال الابيض ده ايه؟ ده راس الابيض مع طرف وزرابي بقى. ثم تقص عمليه ونص. 2000 ونص؟ لا 250. 250. ودي ترقه وشقيه مع ده. ترقه وشقيه. دي ترقه وشقيه مع ده كرة كتاب القشاي ده. عاملين برضك 250 جنيه. 250 جنيه. والفرده الحمراء اللي لوحدها دي؟ ده تبع رزق. ما تعرفش بكام بنوعها ايه طيب؟ دي عامله كام يا رزق؟ ايوه عامله 150. 150. نوعها ايه؟ دي حمامه ايه؟ بلدة ايه؟ بلدي ايه؟ عايز تصور بس انا لما اجيب لك الفرخه دي تصور. بتاع مين؟ حمام فرشة ده؟ روماني ده ولا ايه؟ روماني الجوز الاحمر ده عامل كام؟ كام؟ الواحدة 400 يعني؟ الاثنين ب 400. ده انت اسعارك ليه رخيصة كده؟ طب ربنا يوسع عليك. صوري بقى. ايه اديك الهندي ده عامل كام؟ هندي ده ولا حجازي؟ فرخه هندي بس فرخة؟ لا نضيف. عاملة كام؟ ده عامله 600. عينها عين الصقر اهي. طيب كويس، ربنا يوسع عليك. تبع مين ده؟ تبعك؟ ناديله كده. السلام عليكم. نصور؟ طب قول لي تعالى الاسعار ايه؟ كام؟ لا مش ده جمعيات؟ 200 جنيه. اللي هنا 200. طب نوعها ايه؟ نوعها ايه؟ مشاش. مشاش؟ وده ايه بقى؟ ده فيها كنج ده؟ ده روماني. روماني كله؟